السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح ناخذ المحاضرة الثالثة والأخيرة من موضوع الكربوهيدرات. في المحاضرة السابقة تعرفنا على ال Classification of Carbohydrates وأخذنا ال D وال L isomerism، وتعرفنا أيضا على ال Structure للكربوهيدرات والألفا and بيتا أنومر، وعرفنا إيش معنات أنومر، وأخذنا أيضا الإبيمر، وأخذنا أيضا ال Physiological Importance of Carbohydrates. بهاي المحاضرة راح ناخذ المونوساكرايدز. Derivatives include glycosides. Glycosides are formed by condensation between the hydroxyl group of the anomeric carbon of a monosaccharide and a second compound that may or may not be another monosaccharide. إذن هو عبارة عن condensation، يحصل لنا عملية تكاثف بين مجموعة الهيدروكسيل اللي ترتبط بالأنوميريك كربون أتوم. إيش هي قلنا الأنوميريك كربون أتومز؟ مثلا for example بالنسبة للجلوكوز الكربون نمبر 1 راح أسميها هي بالأنوميريك كربون أتوم. بالنسبة للفركتوز راح تكون الكربون نمبر 2 هي أسميها بالأنوميريك كربون أتوم. ومن خلاله تعرفنا هل هو الكربوهيدرات هو ألفا أم بيتا. إذن بالجلايكوسايدز قلنا إنه راح يحصل تكاثف بين منه وبين مجموعة الهيدروكسيل اللي ترتبط بهاي الأنوميريك كربون أتوم للكربوهيدرات، والسكند كومباوندز راح يكون إما كربوهيدرات اللي هو راح يكون مونوساكرايدز اللي بالنهاية راح أسمينه دايساكرايدز. ليش؟ لأنه حصل كوندنسيشن بين مونوساكرايدز ومونوساكرايدز آخر. إذن راح يكون الدايساكرايدز هو إكزامبل على الجلايكوسايدز. أو ممكن أن يكون المركب الثاني هو عبارة عن أجلايكون. أجلايكون يعني بمعنى مركب غير سكري. أجلايكون هو يعني سكر، أجلايكون بمعنى عدم في السكر، بمعنى أنه الكومباوند الثاني أو السكند كومباوند راح يكون هوني عبارة عن أجلايكون. لو ناخذ بعض الإكزامبلز على الجلايكوسايد. إذن الشيء اللي لازم نعرفه أنه المركب الأول إنه هو لازم يكون مونوساكرايد، وإيش يرتبط بينه؟ مجموعة الهيدروكسيل جروب اللي ترتبط بالأنوميريك كربون أتوم راح ترتبط ب second compound. إذا قلنا هذا second compound إما يكون مونوساكرايد أو يكون عبارة عن أجلايكون. هسه لو نيجي على if the second compound is hydroxyl، يعني إذا كان المركب الثاني اللي يرتبط بالمونوساكرايدز اللي هي اتفقنا انه هو دائما يكون المركب الاول هو عبارة عن مونوساكرايدز، اذا كان المركب الثاني هو عبارة عن هيدروكسيل راح يطلع لنا او جلايكوسيديك بوند. ليش سميناها او جلايكوسيديك بوند؟ لانه هو ارتباط OH مع OH، راح يطلع لنا او جلايكوسيديك بوندز. لان احنا اخذنا بالمحاضرات السابقة او تعرفنا انه كل كربوهيدرات يرتبط مع كربوهيدرات ثاني راح تتكون بوند، هذه البوند أسميها بالجلايكوسيديك بوند. إذن if the second compound is hydroxyl, results of glycosidic bond is an acetal link between because it results from a reaction between a N-acetyl group formed from an aldehyde and an OH group and another OH group. راح يكون الارتباط بين ال OH اللي مرتبطة بالأنوميريك كربون أتوم بالنسبة للمونوساكرايدز مع ال OH بالنسبة للسكند كومباوند. زين، هسه نيجي على الحالة الثانية اللي هي if the second compound is amine result in glycosidic bond. بهالحالة البوند راح أسميها in glycosidic bond is formed. Example between adenine and ribose in nucleotides such as adenosine triphosphate. إذا بحالة ال ATP ارتباط الأدينين اللي هي القاعدة النيتروجينية مع الرايبوز اللي هو السكر الخماسي راح تنتج لي بوند. هاي البوند أسميها N glycosidic bonds، وهي أحد الإكزامبلز على الجلايكوسايدز. نيجي على الإكزامبل الآخر if the second compound is a glucose results glycosides. if the second compound is galactose راح يطلع لي galactoside.
Notes: if the second compound is not monosaccharides called aglycone, such as methanol, glycerol, sterol, phenol, or a base such as adenine. تعرفنا بالسلايد السابق على الجلايكوسايدز وقلنا أنه هي عبارة عن condensation between two compounds. هاي الكومباوندز ثبتنا أنه المركب الأول وأنه هو يكون monosaccharides، أما السكند كومباوندز راح يكون بهالحالة راح يكون مركب غير سكري أسمينه أجلايكون، أو ممكن أنه يكون أيضا مونوساكرايدز. إذا ممكن أنه أعتبر الدايساكرايدز هو example على الجلايكوسايدز. ليش؟ لأنه هو عبارة عن ارتباط مونوساكرايدز مع مونوساكرايدز آخر. وعندي another examples على الجلايكوسايدز اللي يكون بها المركب الثاني راح يكون بها أجلايكون، يعني بمعنى أنه هو راح يكون المركب الثاني غير سكري. فمثلا بحالة الأدينوسين ترايفوسفيت قلنا هو ارتباط القاعدة النيتروجينية مع الرايبوز السكر الخماسي راح ينطيني example على الجلايكوسايدز. ممكن أنه أعتبر الجلايكوليبيد هو أيضا example على الجلايكوسايدز. ليش؟ إنه هو عبارة عن ارتباط المونوساكرايدز مع الليبيد، فالليبيد بهالحالة راح أعتبره أجلايكون. ممكن أعتبر أيضا الجلايكوبروتين هو examples على الجلايكوسايدز. ليش؟ لأنه هو عبارة عن ارتباط المونوساكرايدز اللي هو الشوجر مع البروتين، وبهالحالة البروتين اعتبرناه أنه أجلايكون. إذن بحالة أنه يكون المركب الثاني غير سكري دائما أعتبره أجلايكون. ممكن أنه أعتبر الستروبتومايسين اللي هو أيضا antibiotic اعتبرناه أنه أيضا example على الجلايكوسايدز. إذا الجلايكوسايدز found in many drugs include antibiotics such as streptomycin. Glycosides are important in medicine because of their action on the heart. Cardiac glycosides all contain steroids as the glycone. إذا ممكن أنه أعتبر الكاردياك glycosides أيضا هي example على الجلايكوسايدز اللي هي أيضا أسميها بالديجيتالس اللي هي عبارة عن ارتباط الشوجر مع الستيرويدز. إذن بهالحالة الستيرويدز راح أعتبره أجلايكون. ديوكسي شوجرز اللي هي من ضمن المونوساكرايدز derivatives. Deoxy sugars are those in which one hydroxyl group has been replaced by hydrogen. An example is in deoxyribose in DNA. نلاحظ أنه الديوكسي شوجر هي معناها أنه راح نستبدل مجموعة ال OH اللي موجودة بالكربون رقم 2 استبدلناها بالهيدروجين، ذرة الهيدروجين بحالة الديوكسي رايبوز شوجر اللي موجود بالدي ان اي. سمينا انه 2 ديوكسي لأن الاستبدال حصل بالكربون نمبر 2. سمينا انه رايبوفيورانوز لأنه الشكل اللي رسمنا بينه الشوجر هو راح يكون بشكل الفيوران، وبيتا فورم لأن مجموعة ال OH الموجودة بالأنوميريك كربون أتومز راح تكون إلى الأعلى، أما لو كانت إلى الأسفل راح نسميها ألفا. Amino sugars, hexosamines, are component of glycoproteins. The amino sugars include D-glucosamine, a constituent of hyaluronic acids, D-galactosamine, also known as chondrosamine, a constituent of chondroitin, and D-mannose-amine are formed with the replacement of the OH group by the NH2 group on carbon number 2. الأمينو شوجر هو أنه نستبدل مجموعة ال OH اللي موجودة بالكربون رقم 2 بالنسبة للألدوهكسوزيز راح نستبدلها بال NH2 جروب أو نسميه أو ممكن أنه أقول NH3+. Several antibiotics, for example, erythromycin, contain amino sugars, which are important for their antibiotics activity. Amino sugars can also exist as their acetylated derivatives. Galactosamine is 2 amino D-galactopyranose. نلاحظ أنه الشكل اللي أمامنا راح ينطيني examples على الأمينو شوجر اللي هو سميناه جلوكوز أمين. ليه سميناه جلوكوز أمين؟ لأنه هو عبارة عن جلوكوز استبدلنا مجموعة ال OH الموجودة بالكربون رقم 2 استبدلناها بمجموعة أمين، لهذا سميناه جلوكوز أمين. التسمية الأخرى ممكن أن نسميه 2 أمينو دي جلوكوبيرانوز ألفا فورم. سميناه 2 أمينو لأنه عملية الاستبدال بمجموعة ال NH2 أو ال NH3+ حصلت بالكربون نمبر 2.
دي جلوكوبايرانوز لأنه هذا الشكل هو البايران فورم بالنسبة للجلوكوز. سميناه بالألفا فورم لأنه مجموعة ال OH راح تكون down وليس up. Both glucosamine and galactosamine occur as N-acetyl derivatives in more complex carbohydrates, example glycoproteins. نلاحظ أنه ممكن أنه الأمينو شوغرز بالطبيعة تكون مرتبطة بمجموعة الأسيتايدز، فنلاحظ أنه بحالة أنه استبدلنا ال OH بكربون رقم 2 استبدلناها ب NH3، هاي ال NH3 راح ترتبط بها مجموعة الأسيتايل، فراح تكون ترتبط ب NHCOCH3. Maltose, sucrose and lactose are important disaccharides. بعد ما انتهينا من المونوساكرايدز راح ناخذ الدايساكرايدز. The disaccharides are sugar composed of two monosaccharides residue linked by a glycoside bond. إذا هو عبارة عن ارتباط جزيئتين من المونوساكرايدز يرتبطون بآصرة أسميها بالجلايكوسايد بوند حتى يتكون الدايساكرايدز. فلو أخذ الإكزامبل الأول للدايساكرايدز اللي هو المالتوز أسمينه بالمالت شوغر، يتكون من condensation between two monosaccharides اللي هي ألفا جلوكوز. إذن راح ترتبط ألفا دي جلوكوز مع ألفا دي جلوكوز أخرى، راح تتكون بوند أسميها ألفا 1,4. السبب ليش سميناها ألفا 1,4 لأنه هاي الآصرة تتكون بين ارتباط مجموعة ال OH الموجودة بالكربون رقم 1 لليونت الأولى مع مجموعة ال OH الموجودة بالكربون رقم 4 بالنسبة لليونت الثانية، فراح تتكون بوند. هاي البوند أسميها 1,4 لأن تكونت بين الكربون رقم 1 بالنسبة لليونت الأولى مع الكربون رقم 4 بالنسبة لليونت الثانية. نوع هذه الآصرة التايب of this bond راح أسميها ألفا. السبب ليش؟ لأن عندي ألفا جلوكوز ارتبط مع ألفا جلوكوز. سميناها O لأن الآصرة تكونت إنها هي من نوع O لأن ارتباط مجموعة OH مع مجموعة OH مثل ما أخذناها بالجلايكوسايدز، قلنا إذا ارتبط المونوساكرايدز مع مجموعة أخرى اللي هي ال OH راح أسميها O glycosidic bonds. ألفا دي جلوكوبيرانوسايل. جلوكوبيرانوسايل، جلوكوبيران لأنه اليونت هاي عبارة عن جلوكوز، وبيران لأنه هي بالبيران فورم. بيرانوسايل دائما البيرانوز أشيل الإي وأخلي له واي إل، دائما أول يونت أخلي له واي إل، بعد أكتب الآصرة اللي هي راح تكون ألفا 1,4، بعد أكتب اليونت الثانية اللي هي ألفا دي جلوكوبيرانوز. بهالحالة هوني البيرانوز راح تبقى الاس اي بالنهاية وليس أضيف له الواي ال. نلاحظ أنه مجموعة ال OH group at carbon number 4 of a glucose molecule is linked to the OH group at carbon number 1 اللي هي راح تكون الأنوميريك carbon atom of the other glucose molecule. This in turn leaves a free OH group at the anomeric carbon number 1 of the first glucose molecule, suggesting that maltose is a reducing disaccharide. إذن بهالحالة راح أسمي المالتوز هو reducing disaccharide. مثل ما وضحنا إنه راح تبقى لي مجموعة ال OH هون راح تكون free باليونت الثانية اللي هي موجودة بالأنوميريك كربون أتوم. إذن بما أنه مجموعة ال OH بقت حرة في الكربون رقم 1 بالنسبة للمجموعة الثانية، لأنه ارتباط الجلايكوسيديك بوند راح صار بين الكربون رقم 1 بالنسبة لليونت الأولى مع الكربون رقم 4 بالنسبة لليونت الثانية. بقت مجموعة ال OH الموجودة بالكربون رقم 1 موجودة بشكل حر، موجودة مرتبطة بالكربون رقم 1، لهذا أعتبر المالتوز هو reducing sugar. ناخذ example آخر على الدايساكرايدز اللي هو السكروز واللاكتوز. السكروز هو أسمينه بالتيبل شوغر، واللاكتوز أسمينه بالميلك شوغر. السكروز نلاحظ أنه هو أيضا يتكون من 2 units من المونوساكرايدز. اليونت الأولى اللي هي ألفا جلوكوز، واليونت الثانية اللي هي بيتا فركتوز.
فنلاحظ الارتباط بين اليونت الأولى مع اليونت الثاني، إنه راح ترتبط مجموعة ال OH اللي موجودة بالكربون نمبر 1 اللي هي anomeric كربون أتوم، راح ترتبط بالكربون رقم 2 اللي هي بمجموعة ال OH اللي موجودة بالكربون رقم 2 بالنسبة لليونت الثانية اللي هي الفركتوز، فتتكون هذه البوند. نلاحظ أنه السكروز ما نعتبره reducing sugar. ليش؟ لأنه مجموعة ال OH اللي مرتبطة بأنوميريك كربون أتوم بهالحالة راح ترتبط وتكون لي العاصرة. إذا ما عندي مجموعة OH حرة بالنسبة للسكروز تكون حرة، فلهذا أعتبره non-reducing sugar. لو نجي على تسمية السكروز نلاحظ نسمينه O. السبب قلنا لأنه ترتبط مجموعة ال OH من اليونت الأولى مع ال OH باليونت الثانية فيتكون لي glycosidic bond نوعه O glycosidic bond. ألفا دي جلوكوبيرانوسايل، فقلنا إنه جلوكوبيرانوسايل لأن اليونت الأولى هي عبارة عن جلوكوز. ألفا لأنه مجموعة ال OH اللي ترتبط بالكربون رقم 1 راح تكون داون. 1 2 لأنه العاصرة اللي تتكون بالسكروز راح تكون بين الكربون رقم 1 من اليونت الأولى والكربون الثانية من اليونت الثانية. اليونت الثانية راح أسميها بيتا دي فروكتوفيورانوسايد. بيتا لأنه مجموعة ال OH اللي ترتبط بالكربون رقم 2 راح تكون بهالحالة داون، وفركتوفيورانوسايد لأنه فركتوز راح يكون عندي مجموعة الفركتوز، وفيورانو لأنه راح يكون بشكل الفيوران. بالنسبة لللاكتوز نلاحظ أنه راح يتكون عاصرة اللي هي 1,4. السبب 1,4 لأنه هو ارتباط مجموعة ال OH اللي موجودة بالكربون رقم 1 بالنسبة لليونت الأولى راح ترتبط مع مجموعة ال OH الموجودة بالكربون رقم 4 بالنسبة لليونت الثانية، فحسميها O بيتا جلاكتوبيرانوسايل 1,4 بيتا دي جلوكوبيرانوز بايرانوز. أو لأنه العصر اللي راح تتكون لي هي O glycosidic bond. بيتا لأنه اللاكتوز هو consist of two monosaccharides. الأولى هي راح تكون جلاكتوز اللي هو راح يكون بشكل البيتا، واليونت الثانية راح تكون بيتا جلوكوز. فجلاكتوبيرانوسايل قلنا إنه اليونت الأولى دائما نضيف الإي ونضيف له نحذف الإي ونضيف له YL فتصير جلاكتوبيرانوسايل 1,4 لأنه العاصرة تكونت بين الكربون رقم 1 والكربون رقم 4، وبيتا دي جلوكوبيرانوز اللي هو راح يكون بيتا لأنه مجموعة ال OH راح تكون إلى الأعلى بالنسبة للجلوكوز. نلاحظ أنه العاصرة اللي راح تتكون هون هي أسميها بيتا 1,4. السبب ليش بيتا؟ لأنه مجموعة ال OH بالنسبة لليونت الأولى للجلاكتوز راح تكون إلى الأعلى، أما بالنسبة لل OH الموجودة بالكربون رقم 4 لليونت الثاني اللي هي الجلوكوز راح تكون إلى الأسفل. لهذا نلاحظ حتى شكل العاصرة راح تختلف باللاكتوز عن السكروز. نلاحظ من شكل العاصرة يبين إنه هاي نوعها بيتا، ونعتبر اللاكتوز أيضا من ضمن الريديوسينج شوجر. السبب ليش؟ لأن عندي مجموعة ال OH اللي ترتبط بالأنوميريك كربون أتوم بالنسبة لليونت الثانية اللي هي الجلوكوز راح تكون موجودة حرة وغير مرتبطة بالجلايكوسيديك بوند. لهذا أعتبر اللاكتوز reducing sugar. Structures of important disaccharides. The alpha and beta refer to the configuration at the anomeric carbon atom. When the anomeric carbon of the second residue take part in the formation of the glycosidic bond, as in sucrose, the residue becomes a glycoside known as furanoside or pyranoside, as the disaccharide no longer has an anomeric carbon with a free potential aldehyde or ketone group. It no longer exhibits reducing properties. نلاحظ أنه الأنوميريك كربون أتومز وضعنا له الرمز ستار حتى نميزها عن بقية الكربون أتومز الموجودة بالشجر. فنلاحظ عندما مجموعة ال OH الموجودة بالأنوميريك كربون أتومز اللي هي تكون موجودة بالسكند كومباوندز أو بالسكند ريزيديو عندما تشارك في تكوين جلايكوسيديك بوند
فإذا كانت هذه هي مجموعة الأنوميريك كربون أتومز اللي هي اللي كنت شاركت، فراح أنهي المقطع بالسايد، فأسمي الفركتوز الموجود بالسكروز راح أسمينه فركتو فيورانوسايد. ليش ما سميتونه فركتو فيورانوز؟ ليش؟ لأنه مجموعة الOH اللي موجودة بالأنوميريك كربون أتومز هي أيضا شاركت في تكوين الجلايكوسيديك بوندز، لهذا راح أنهيها بالمقطع SID. بعد ما انتهينا من الدايساكرايدز راح ناخذ البوليساكرايدز. Polysaccharides, also called as glycans, are polymers of large number of monosaccharides, which are linked together by glycosidic bonds that hydrolysis into more than 10 monosaccharides present as linear or branch also as hexosan and pentosan. نلاحظ أنه البوليساكرايدز قلنا هي عبارة عن بوليمرز من المونوساكرايدز ترتبط مع بعضها بالجلايكوسيديك بوند. ممكن أنه هاي اليونت اللي تكون هذا البوليمر أو البوليساكرايدز ممكن أن يكون سكر consists of 6 كربون أتوم اللي أقصد بينه هو هيكسوسان، ممكن أن يكون carbohydrates consists of 5 كربون أتومز اللي هو بنتوسان. The main difference point between polysaccharides are nature of unit of the polysaccharides. عندنا عدة نقاط ممكن إنه نفرق polysaccharides عن آخر، اللي هي راح تعتمد على طبيعة اليونت اللي تكون لي هذا البوليساكرايدز، هل هو بنتوز شوجر، هل هو هيكسوز شوجر، التشين لينث طول السلسلة اللي تكون هذا البوليمر، degree of branching درجة التفرع، هل هو الشجر هذا هل هو متفرع بدرجة كبيرة، هل هو التفرع ماله يكون أقل، وإلى آخره. Polysaccharides in plants called starch, in animals called glycogen. في النباتات نسمينه الستارش، in animals راح أسمينه بالglycogen. Polysaccharides are classified as ممكن إنه نصنفها على أساس homopolysaccharides و heteropolysaccharides. Homopolysaccharides for example starch, glycogen, cellulose و chitin. Heteropolysaccharides for example hyaluronic acid, chondroitin sulfate و heparin. اللي أقصده بالهوموبوليساكرايدز إنه اليونت اللي تكون هذا البوليمر راح تكون نفسها، راح تكون متشابهة، أما لو كانت هذه اليونت مختلفة راح أسميها heteropolysaccharides. Polysaccharides are divided according to function. ممكن أن نصنفها على أساس الفانكشن. For example storage polysaccharides اللي هي وظيفة التخزين، starch, glycogen, dextrin و inulin. Structural polysaccharides for example cellulose, chitin, glycose aminoglycans و glycoproteins. Homopolysaccharides أو أسميها homoglycans are polymers of identical monosaccharides units، يعني بمعنى المونوساكرايدز units اللي تكون هذا البوليمر راح تكون متماثلة. Common homopolysaccharides of biological significance are starch, glycogen, and cellulose, which are homopolymers of glucose, and inulin the homopolymers of fructose. يعني بمعنى إنه اليونت اللي تكون الستارش، الجلايكوجين، السليولوز راح تكون الجلوكوز، أما اليونت اللي تكون الإنيولين هي راح تكون الفركتوز. Starch is a homopolymer of glucose forming an alpha-glucosidic chain called a glucosan or glucan. It is the most important dietary carbohydrate in cereals, potatoes, legumes, and other vegetables. The two main constituents are amylose, 13 to 20%, which has a non-branching helical structure. Subunit are binded by alpha-1,4 bond, and amylopectin, 80 to 85%, which consists of subunits are bound by alpha-1,4 linkages in the chain and by alpha-1,6 linkage at the branch point. نلاحظ أن الستارش هو من أهم المركبات الكربوهيدرات اللي تكون موجودة بالطبيعة، وهو مخزون في النباتات. طبعا تقريبا يكون حوالي أكثر من 50% من مجموع الكربوهيدرات اللي يتناولها الإنسان.
طبعا يكون موجود يتكون الستارش من مكونين أساسيين اللي هما الأمايلوز اللي يكون بنسبة تقريبا 13 إلى 20%، والأمايلوبكتين اللي يكون بنسبة 80 إلى 85%. طبعا كلا المكونين يتكونون من وحدات بنائية. هاي اليونت هي عبارة عن جلوكوز يرتبط مع بعضه ويكون البوليمر. طبعا الأمايلوز هو يتكون من سلاسل مستقيمة راح يكون linear chain، والأمايلوبكتين راح يتكون من سلاسل متفرعة. Amylose is a linear polymer of glucose. Glucose residue are linked together by alpha-1,4 glycosidic bonds and it is soluble in water. الأمايلوز يتكون من سلاسل مستقيمة من يونتس من الجلوكوز ترتبط مع بعضها بجلايكوسيديك بوندز من نوع alpha-1,4. Amylopectin is a branch molecule. It has both alpha-1,4 straight chain as well as alpha-1,6 branch points. Branching occurs after every 24 to 30 glucose molecules and will give colloidal solution in water. أما بالنسبة للمكون الثاني للستارش اللي هو الأمايلوبكتين، طبعا راح يتكون من سلاسل متفرعة من وحدات الجلوكوز ترتبط مع بعضها بأواصر من نوع الألفا-1,4 حتى تكون لي السلسلة المستقيمة، ثم ترتبط بسلاسل بآصرة أخرى. هذه السلاسل سوف ترتبط بآصرة أخرى اللي راح تكون من نوع alpha-1,6. طبعا يحدث التفرع كل 24 إلى 30 glucose molecule. Alpha amylase presents in saliva and pancreatic juice randomly hydrolyzes alpha-1,4 glycosidic bonds of starch and degrades it to a mixture of maltose, maltotriose and dextrins. نلاحظ أنه عندنا بعض الهيدرولايتيك enzymes راح تحلل الستارش، فبالنسبة للألفا أمايليز راح يتحلل إلى مالتوترايوز ومالتوز ودكسرين. أما البيتا أمايليز راح تكون موجودة بالمالت. إذا الألفا والبيتا راح تعمل على alpha-1,4 بوندز، راح تحلل الآصرة اللي تكون من نوع 1,4 اللي تكون بالآصرة المستقيمة، بالعفو بالسلسلة المستقيمة. أما الجلايكوسايديز اللي هو هذا النوع الثاني من الإنزيمز راح يكون العمل ماله على الألفا-1,6 بوندز اللي هي راح تكون عند نقطة التفرع بالنسبة للأمايلوبكتين. إذا راح تحلل آصرة ألفا-1,6. هاي الآصرة وين تكون موجودة؟ تكون موجودة بالأمايلوبكتين عند نقطة التفرع. إذا راح تعمل هيدروليسيس لهذه نقطة التفرع. Glycogen is the storage polysaccharides in animals and is sometimes called animal starch. It is a more highly branched structure than amylopectin by alpha-1,4 glycosidic linkage with branching by means of alpha-1,6 glycosidic bonds. طبعا بالنسبة للجلايكوجين ممكن أنه أسمينه بالنشأ الحيواني، وهو الخزين للكربوهيدرات في الكبد والعضلات للإنسان. طبعا يتكون من وحدات من الجلوكوز. طبعا هو يشبه الأمايلوبكتين أيضا. اليونتس اللي تكون هذا البوليمر هي عبارة عن وحدات من الجلوكوز ويتكون، لكن فرق عن الجلايكوجين عن الأمايلوبكتين أنه بالنسبة للجلايكوجين تكون السلاسل أكثر تفرعا وأكثر تعقيدا من الأمايلوبكتين. Inulin is a polysaccharide of fructose. It is readily soluble in water and it is used to determine the glomerular filtration rate, but it is not hydrolyzed by intestinal enzymes. الإنيولين هو example للهوموبوليساكرايدز. اليونتس اللي تكون البوليمرز هي راح تكون الفركتوز. طبعا يكون soluble in water ويستخدم لإيجاد glomerular filtration rate. Cellulose is the chief constituent of a plant cell wall. It is insoluble and consists of beta-D-glucopyranose unit linked by beta-1,4 bonds to form long, straight chain strengthened and by cross-linking hydrogen bonds.
Mammals lack any enzymes that hydrolyze the beta 1,4 bonds and so cannot digest cellulose. It is an important source of bulk in the diet and the major component of dietary fiber. السليولوز طبعا يتكون من سلاسل مستقيمة من الجلوكوز يونتس، طبعا يشبه الستارش كونه انه اليونتس ترتبط مع بعضها وتكون جلايكوسيديك بونز، لكن اللي يفرقوا عن الستارش انه هون العناصر اللي راح تتكون هو من نوع بيتا 1,4. نلاحظ أنه السلولوز ما ممكن أنه يتحلل بفعل الإنزيمات اللي يفرزها الجهاز الهضمي بالإنسان، وهو أحد مكونات الفايبرز في غذاء الإنسان. Chitin is a structural polysaccharide in the exoskeleton of crustaceans and insects and also in mushrooms. It consists of N-acetyl-D-glucosamine units joined by beta 1,4 glycosidic bonds. نلاحظ أنه الكايتين أيضا هو examples على الهوموبوليساكرايدز. اليونت اللي تكون هذا البوليمر هي عبارة عن N-acetyl-D-glucosamine. العنصرة اللي تتكون هي من نوع بيتا 1,4 مثل ما قلنا بيتا 1,4 لأنه راح تتكون العنصرة بين الكربون رقم 1 بالنسبة لليونت الأولى مع الكربون رقم 4 بالنسبة لليونت الثانية، وبيتا لأنه مجموعة الOH الموجودة باليونت الأولى راح تكون أب، أما الOH الموجودة باليونت الثانية اللي ترتبط بالكربون رقم 4 راح تكون داون. إذا نوع العنصرة اللي تتكون هي بيتا، وأيضا واضحة من الشكل اللي لها. بالنسبة للكايتين N-acetyl-D-glucosamine، طبعا الشكل اللي نرسمه هو جلوكوز أمين. أول شيء نرسم الجلوكوز، بعد هذا نحول الجلوكوز إلى جلوكوز أمين. شلون نحوله؟ إنه راح نستبدل مجموعة الOH الموجودة بالكربون رقم 2 بالنسبة للجلوكوز نستبدلها بمجموعة أمين، لكن قلنا إنه الجلوكوز أمين عادة يكون موجود بالطبيعة على شكل N-acetyl، فلهذا راح يكون NHCOCH3 نربط بها مجموعة N-acetyl. الشيء المهم والضروري إنه لازم نعرفه لما نرسم الكايتين لازم نضع التو مونوساكرايدز بين قوسين ونعملها باي N. ليش؟ لأنه هو عبارة عن بوليساكرايدز، هو عبارة عن بوليمر. هذا البوليمر هو عبارة عن عدة يونت من المونوساكرايدز حتى كونت لي هذا البوليمر. لو ما خلينا الN كأنما نعتبره دايساكرايدز، نربط يونت مع يونت أخرى. إذا لازم بالبوليساكرايدز راح يكون بين قوسين وباي N. Heteropolysaccharides أو ما نسميه بالهيتروغلايكان contain repeating disaccharides unit all of which bear negatively charged group. طبعا هو عبارة عن تكرار من الدايساكرايدز يونت. طبعا المفروض هاي الدايساكرايدز تكون تحتوي على أكثر من نوع واحد من المونوساكرايدز، وعادة تحمل الشحنة السالبة. Heteropolysaccharides are present in the connective tissue, example cartilage, tendon, skin and blood vessels walls. They are linked to proteins and are called as glycosaminoglycans. Glycosaminoglycans protein complex are referred to as proteoglycan. Most important glycosaminoglycans are hyaluronic acids, chondroitin sulfates وهيبارين. طبعا examples عليها راح ناخذ هسه في المحاضرات في السلايدات القادمة، هي الهيالورونيك أسيد والكوندروتين سلفيت والهيبارين. glycosaminoglycan mucopolysaccharides اللي راح ناخذ example عليه اللي هو الهيالورونيك أسيدز. مثل ما قلنا إنه الجلايكوزامينوغلايكان أو الهيتروبوليساكرايدز هي عبارة عن repeating 2 units من المونوساكرايدز. فنلاحظ إنه الهيالورونيك أسيدز consist of beta glucuronic acids اللي أخذناه في المحاضرات السابقة،
اللي قلنا هو عبارة أنه هو نفس الستركتشر للجلوكوز، لكن أنه مجموعة CH2OH الموجودة بالكربون نمبر 6 بالجلوكوز تحولت، صار عملية أكسيديشن وتحولت إلى COO-، واليونت الثانية اللي هي N-acetyl-D-glucosamine اللي هو عبارة عن جلوكوز استبدلنا مجموعة OH الموجودة بالكربون رقم 2 بأمين، وقلنا أنه الدي أمين عادة في الطبيعة يكون موجود على شكل N-acetyl، فلهذا ضفنا مجموعة الأسيتايل جروب على ال NH3. فالمطلوب أنه لازم تعرفون كل ميوكوبوليساكرايدز أو أي ستركتشر تعرفون المكونات مالته، يعني مثلا هيلورونيك أسيد المطلوب منكم أنه تعرفون من إيش يتكون، من أي يونت. طبعا أيضا لازم تكون باي إن مثل ما وضحتوا قبل بشوية، قلتوا أنه كل بوليساكرايدز لازم نعمله باي إن. ليش؟ أنه هو عبارة عن بوليمر، لو شلنا هاي الأقواس وباي إن كأنما يصير عندي دايساكرايدز. الإكزامبل الآخر اللي هو الكوندروتين سلفيتس اللي أيضا يتكون من repeating disaccharides unit اللي هي بيتا جلوكورونيك أسيدز والN acetyl galactose أمين سلفيت. طبعا لازم أيضا نعرف إنه هي باي إن، فنرسم البيتا جلوكورونيك أسيدز اللي هو عبارة عن جلوكوز، وعملنا عملنا أكسيديشن لمجموعة CH2OH الموجودة بالكربون رقم 6، أكسدناها إلى COO، والN acetyl galactose أمين سلفيت أيضا نرسم جلاكتوز، ونستبدل مجموعة OH الموجودة بالكربون رقم 2 نستبدلها بمجموعة أمين، ثم نضيف مجموعة COCH3 حتى نعملها N acetyl galactose، والسلفيت نضيفها بالكربون رقم 4. أيضا الإكزامبل الآخر اللي هو الهيبارين هو إكزامبل على الميوكوبوليساكرايدز أو ما أسمينه بالهيتروبوليساكرايدز. أيضا يتكون من repeating للدايساكرايدز يونتس اللي هي سلفيتد جلوكوز أمين وسلفيتد أيدورونيك أسيد. السلفيتد جلوكوز أمين أيضا نرسم جلوكوز ونحوله إلى جلوكوز أمين، بعد هذا نضيف مجموعة السلفيت بالكربون رقم 6، والسلفيتد أيدورونيك أسيدز أيضا هو نرسم أيدورونيك أسيد ونضيف له مجموعة السلفيت. ومثل ما نعرف الهيبارين هو يكون عبارة عن anticoagulant. Glycoproteins also known as mucoproteins and a protein containing a branch or unbranched oligosaccharides chain. They occur in cell membrane and many other situations. طبعا الجلايكوبروتين ممكن نسمينه ميوكوبروتين، وهو بروتينات تحت ممكن أن تكون branch or unbranched، ممكن متفرعة أو غير متفرعة، وهي عبارة عن oligosaccharides chain. سيرم ألبومين is a glycoprotein. إذا example على الجلايكوبروتين هو عندنا سيرم ألبومين. carbohydrate in glycoproteins may be hexose، ممكن أن تكون consists of 6 carbon atoms for example mannose and galactose. pentose ممكن أن تكون pentose for example arabinose and xylose اللي هي consists of 5 carbon atoms. سياليك أسيد، طبعا السياليك أسيد هو أحد ال constituents of glycoproteins اللي هو عبارة عن N or O acyl derivatives of neuraminic acid. Neuraminic acid is a 9-carbon sugar derived from mannose amine and pyruvate. وعندنا الجلايكوفورين اللي هو is a major integral membrane glycoprotein of a human erythrocytes. It has 130 amino acid.